السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبي أثاث ثقة، أسعد الله مساءكم بكل خير ومرحبا بكم معنا من قناتكم على اليوتيوب، قناة أثاث ثقة القليعة، ومن محلكم محل أثاث ثقة اللي متواجد دائما وأبدا بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين من أجلكم 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. محبي les salons، محبي les salons L خوتنا، اليوم جبنا لكم هاد le salon اللي راهو خلفي خوتنا بزاف شباب كيما راكم تشوفوا تحت اسم le salon Magnum. خوتنا le salon Magnum راهو disponible هنا بمحل اثاث الثقة كيما راكم تشوفوا، عفوا، راهو جاي في style L، la couleur تاعو اللي راهي بيج، يعني طبعت le salon تاعنا حاجة ما شاء الله خوتنا، و la finition واش تشوف في l'avant تشوف في l'arrière، يعني حاجة ما شاء الله. خويا محمد، راك تشوف هذا الطوية يعني راهي كاملة مكموله حتى في l'arrière، يعني واش راك تشوف هنا تشوف في l'arrière ولا في ال derrière تاع le salon تاعكم. خوتنا le salon راهو بال anti-tache وال matelas راهي في ال D30 خوتنا، يعني قاعدة بسم الله ما شاء الله ب les accoudoirs بزاف شابين خوتنا، خدمة بسم الله ما شاء الله، خدمة متحوفه، يعني باذن الله عندنا تلقاو غير الحاجة الشابة خوتنا. كما قلت لكم ال matelas راهي في ال D30 خوتنا، و les pieds من تحت راهم بال fer forgé، حاجة ما شاء الله في ال doré. خويا محمد، واللي يحب نديروا له les pieds في ال hêtre ماشي مشكل، يعني يقول لنا برك نبدلوا له les pieds ونديرهم له في ال hêtre، حاجة ما شاء الله. كما قلت لكم هذا الصالون يقدر يرفد حتى 7 personnes، حاجة ما شاء الله. شوف les jetés خوتنا راهو بال doré هنا، يعني راهو assorti مع les pieds تاع le salon تاعكم. يعني شوفوا خوتنا بسم الله ما شاء الله، يعني les jetés بزاف شابين، حاجة ما شاء الله. même les jetés راهم anti-tache خويا، كي نقول لكم anti-tache معناتها غير ب lingette وتتنحى، حاجة ما شاء الله. خوتنا الان نروحوا للسعر تاع le salon تاعنا. السعر تاع le salon تاعنا راهو يدير 14 مليون 800، 14 مليون و800 بالنقل المجاني عبر كامل ربوع الوطن. انت ولا انتظاركم intéressés حابين تحجزوا على هذا الصالون اللي راهم ورايا، ما لكم غير تشكلوا الارقام اللي راهم اسفل الشاشة ورانا في الخدمة. خويا محمد، اللي حاب يدي مع هذا le salon هاد la table basse اللي راكم تشوفوا فيها اللي بزاف شابه خاوتنا، يعني راهي جاية هنايا بال fer forgé وراهي هنايا بال faux marbre، بحاجة ما شاء الله خوتنا، يعني حاجة قوة، حاجة ما شاء الله. plus la table ولا les tables gigantes هذوما، يعني la table basse plus les tables gigantes راهم بين زوج يديروا 5 ملايين، يعني les deux راهم يديروا 5 ملايين. يعني يدي هاد le salon وحب يدي هاد les deux معاه يزيد فقط 5 ملايين على le salon تاعنا، يصبح 19 مليون و800 ويدي هذا التحفة اللي راكم تشوفوا فيها الان. خوتنا ابقوا اوفياء للمحل تاعنا، ابقوا اوفياء للقناة تاعنا، وما بقى نقول لكم تهلاو في روحكم. وحبيت نقول لكم حاجة، يعني ما شاء الله، يعني راكم عاجبيني خوتنا، راكم عاجبين كامل طاقم اثاث ثقه، يعني رانا كل يوم نزيدوا، رانا نزيدوا شيئا فشيئا، هذا بفضل الله عز وجل وبفضلكم انتم خوتنا. نشكركم على الدعم تاعكم المتواصل، رانا بقوة، بارك الله فيكم، بسم الله ما شاء الله. وكاين رسالة حبوا يقدموها لكم عمال وطاقم اثاث ثقة، ابقوا معنا. بارك الله فيك الاخ سليم على هذا التقديم، وبارك الله فيكم انتم على الدعم تاعكم المتواصل، ونكمل نخليكم مع طاقم اثاث ثقة. خوتي نشكركم على الدعم تاعكم ومرحبا بكم، ماذا بكم تزيدوا تدعمونا اكثر بنقدم لكم الافضل خوتي، مرحبا بكم في اي وقت خوتي، ربي يحفظكم. بارك الله فيكم على الدعم، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظنكم ان شاء الله. la famille بارك الله فيكم على الدعم تاعكم، كونوا معنا. نعم خويا، والصحة خويا سليم، ربي يحفظك وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة ومرحبا بكم خويا. السلام عليكم خوتنا، راكم بقوة وبارك الله فيكم. بارك الله فيكم على الدعم تاعكم خوتي، راكم بقوة، الله يحفظكم. السلام عليكم خوتي، بارك الله فيكم على الدعم بزاف اللي راكم تبعوا فينا، اللي راكم تدعموا فينا، رانا هنا في الخدمة 24 ساعة و24 ساعة، نحن الاصل والباقي تقليد. سلام. خويا سليم، السلام عليكم، مرحبا بكم في اثاث ثقة خوتنا، وبارك الله فيكم على الدعم تاعكم متواصل.